السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا الضابط الثلاثيني والطالب المراهق، ال part العاشر. هيلين سكتت عنها وكملت طبخ. نور خلت طلعت. كنت قاعدة اغسل المواعين، ما احس الا واحد حاضني من ورا ويشتم رقبتي. علي، علي، شنو جاي تسوي؟ وخر عني. علي: اش ولج، ولا حرف، خلي اشبع منك. هيلين بقيت ابكي وادفع بيه، هو ولا كأنه خال خشم برقبتي وخال ايديه ورا على خصري ومقرب مني ويبوس برقبتي وانا ابكي. علي: فدوة وخر، شبيك؟ علي: اوف ولك، من زمان وانا مخيل عليك. هيلين: علي وخر، وتبكي. علي: من قبل ما اخذ بوسة منك. هيلين: وخر وخر. علي: اش ولج سكتي، بس بوسة وحدة واطفي بي ناري. هيلين ما وخر عني المن باسني. وخر الحيوان، طايح حظك زمال، وخر. علي: ويلي ولج، شنو انتي مو بت طرقاعة؟ هيلين: وخر وخر، ما تستحي، مو عرضك انا. علي: اويلي، جنك تردين بعد؟ هيلين: والله اذا تقربت ابقى اصرخ والم عليك البيت. علي: اي بالله، شلون؟ هيلين: وخر حيوان وخر. حظ مش عليه. علي: ولج اوف، مو بت. هيلين: حيوان، طاح حظك، نذل مخنث، ما تستحي. علي: اوف اوف عليك، كل شي منك انعم والله. هيلين طلعت، طلع علي وصعدت المخزن ابكي، حضنت مخدتي، معاناتي ما راح تخلص. نور: هيو، وينك؟ يلا قومي، شنو نمتي؟ قومي صبي الغدا. هيلين هزيت براسي وقمت صبيت الغدا. كل ما دنق لو اسوي شي علي يباوعلي، قمت اخاف منه، كرهته وكرهت عمي وزوجته وزوجة علي. شنو ذنبي انا؟ ليش هيك جاي يصير بيه وياي؟ شنو ذنبي؟ ولا مرة اذيت احد ولا مرة جرحت احد. حسين: نزلني هنا بعد اخوك. فهد: ليش؟ خلي وصلك لشغلك. حسين: لا اخوي، المن داخل منا واتمشى. فهد: براحتك. رحت الصيدلية، جبت علاج الحجي وطلعت، خابرت وسام. وسام: الو. فهد: الو، ها ولك وينك؟ وسام: وحمس، حتى حمس، شتريد؟ فهد: شنو شرايد؟ وين انت؟ وسام: اول شي العالم سلم، ثاني شي جاي اكل مزغول. فهد يضحك: جا اسفين على الازعاج، عيني كمل. وسام: شكمل؟ هي طاشت. فهد يضحك: وسام وحمس. فهد: يحمسك. وسام: اقول لك انت وين؟ فهد: يم الصيدلية. وسام: انتظرني، انا جايك. فهد: ماشي. وسام: يلا في امان الله. فهد: الله وياك. هيلين مرت الايام وعلي ابد ما بطل تحرشاته بيه، لحد ما فد يوم قاعدين على سفرة عمو ممكن احكي وياك بموضوع. نور: ام علي، الشكو هيلين؟ هيلين: عمي، انا طلبت من عمي احكي وياه مو وياك. ام علي: ليش؟ احترمي نفسك وعرفي نفسك ويا منو تحكين. ابو علي: بس شنو، شبيكم؟ هيلين: ابو علي، من اخلص نحكي. هيلين: ماشي عمو. خلصوا عشاء، رحت شلت السفرة، غسلت المواعين والسفرة ونظفت المطبخ، سويت شاي واخذته. ابو علي: ايه هيلين، احكي عمو. هيلين: عمو، انا اريد ارجع البيت خالتي. ابو علي: اول شي عمو، احنا ما قصرنا وياك بشي، بيت خالتك سافروا يم ابنهم امير. هيلين: شنو؟ متفاجئ. ابو علي: اي عمو. هيلين: ليش عافوني راحوا؟ ليش اللي ارتاح يمهم يعوفوني؟ ليش اللي احبهم يعوفوني؟ وين اروح؟ انا مليت، ما اريد العيشة هنا، ما اريد اروح الماما وبابا. وينكم؟ تعالوا لي، اريدكم، تعالوا لي، بيتكم بحاجتكم، فدوى ارجعوا لي، ما اريد اعيش تحت رحمة الناس. بابا بنتك ذلوها، ماما اميرتك سووها خادمة، ليش عفتوني ليش؟ ام علي: كافي لك، دوختينا، امشي اصعدي فوق. هيلين فوني اخذته. ام علي: مليت من عيشتي هنا، صار 4 اشهر من اجيت بس شفت العذاب. ام فهد: يما فهد، من زمان من قلت لي خطبيلي لي وكل ما اقول لك على وحدة ترفض، وهاي صار 4 اشهر وانت ما راضي بوحدة. فهد: الله كريم حجية، الله كريم. ام فهد: ونعمة بالله يما، بس انت يما، بس يما اريد اشوف بزرك، ترى انا مليت. فهد: حجية، كل شي قسمه ونصيب، انا قسمتي بعدها، اقول لك انطيني سجاوي ريم صار خويا. فهد: بعد اخوك، ها ويلك يا حلوة يا بنية ينياتي حفوشات اغا اغا. علي ابن حسين. فهد: ها ولك شبيك؟ علي: انا. فهد يضحك: شبيك علي؟ انا، ويبكي. فهد: ها تقعد هنا مكان سجاوي؟ علي: اي. فهد: لا منعول. تغار من بنت عمك ولك؟ علي يبجي. فهد خاب اروح فدوة لدموعك يا بعد عمك ولكم تعالوا اخذوا جوا ما اريد بس علوش. الكل يضحك. ابو فهد ولج ام فهودي. ام فهد ها. ام فهد خايبة مشتهي. ابو فهد خايبة مشتهي مصموطة. ام فهد اي والله صدق لو قلت مشتهي مصموطة وانا اكل اقل روحي شماله. ابو فهد خايبة قوم يركبي لنا. ام فهد يلا قايمة. فهد يا ابوي خلي اطلع قبل لا اشم ريحة. ابو فهد خاب تروح له فدوة. فهد نعمة الله عليك حجي ويضحك. ابو فهد امشي امشي اطلع. فهد ها هيك صارت. ابو فهد دمشي يلا. فهد اي حجي خلي حلقي مال اندومي. ابو فهد شنو هذا النوب؟ فهد هذا شنو حجي يشلك بهالدرب. ابو فهد لا يا ساقط. فهد ساقط من المدرسة. ابو فهد لا يا زمال امشي امشي اطلع ما اريد اشوف رقعة وجهك. فهد يما تسمعين ابوي؟ ام فهد يما وليدي شبيك؟ ابو فهد ويا الوليد. ابو فهد شمالني شو سويت له؟ حسين السلام عليكم. عليكم السلام. حسين شنو هاي الريحة؟ فهد هاي مصموطة. حسين يا ابوي طلع روحي منه ما لقيتوا الا هسه تطبخونها. فهد اي والله اي على توقيت جيتك. حسن ولك رقية. رقية هلا ابو علي. حسن ولك يمشي خلينا ملابس اسبح. رقية اكو ملابس. علي بابا بابا بابا. حسين هلا ابو وليدي هلا برويحتي شلونك ولك؟ علي عمو عمو. حسين شبيه؟ علي عمو عمو. فهد يضحك يغار لين شيل السجاوي ما شلته. حسين ها ولك تغار على عمك؟ الكل يضحك. فهد يلا انا اترخص اروح. الكل اروح اطلع. الكل غالي ما ترخص. فهد في امان الله. الكل الله. هيلين قعدت من الصبح نظفت البيت ومسحته وبخرته وخليته على الغرام وسويته وقعدوا يتريقون. صباح الخير. ام علي ونور صباح الخير. ابو علي وعلي صباح العافية. هيلين صبيت لهم شاي وصعدت لغرفتي ما احس بس الباب انفتح. علي ويلي عليك. هيلين اطلع. علي لا تخليني المهم عليك الله. علي لميهم اذا تقدرين. هيلين علي اطلع. هيلين تبكي ربي مو موتني واخذ امانتك لا هذا العذاب يا رب. وسام ها ولك شلونك مشتاق لك. فهد هسه نلتحق وتشبع مني. وسام اسكت ولك تطلع روحي من اتذكر الدوام. فهد خلي العب روحك بعد شوي نلتحق. وسام خاب انت شمالك ليش ما؟ فهد مو تصير حلو من الطنقر. وسام اقولك صدق عود تصير حلو شو حتى المرة هيك تقلي. فهد الشاذب عين مالته غزال. وسام شو تقصد؟ فهد لا هيك على الحكومة. وسام لا يا شيطان. فهد الله سبحانه وتعالى خلى بس المطي يشوف الشياطين. وسام شنو شبيك انت وياي واحد ما يقدر يحكي عليك اذا ما تقصفه. فهد كان شب واستجن الا تحكي علي الزلم الزم لسانك. وسام المشكلة لساني مثل لسان ما تقدر الزمه زفر. فهد عود من ترجع البيت غسله بصابونه. وسام حيوان. فهد سبحان الله تعرف نفسك من صنفهم. وسام اوه. فهد شبيك حبيبتي ضجتي؟ وسام فهد لا تحكي هيك. فهد يضحك شبيك صاير حساس احسك اخذ دور مرتي كلش لان صرت حساس لدرجة. وسام والله مو صوتك. هنين مرت الايام وانا كارهة عيشتي. اشقد فكرت انتحر بس خوفي من رب العالمين يمنعني لان ما راح استفاد شيء اخسر دنيتي واخرتي. تعبت نفسيتي كلش. اريد ارتاح اريد ارجع لدوامي اريد حياتي مال قبل. نور لك هيلين ليش ما نظفتي الترك؟ هيلين نظفته. نور شنو يعني كذبيني؟ هيلين نور وخري عني. ام علي وينك هيلين؟ عمك يقول خلي تروح للسوق امشي بدلي وتعاي اخذك يلا اشتري ملابس بسرعة. نور شنو هالدلال خالة؟ ام علي خالة قابل انا لو عمك. نور اوف اوف.